وعم شوف كل شي عم ينكتب على ال page، وأنا عم جرب برد قد ما فيي. أوقات بكون مسافرة، آخر مرة كنت بأمريكا وما كنت كتير عم بفتح. بقول thanks لكل حدا، لعبدو، كتير كتير ناس، هشام، محمد هشام، كل اللي عم يطلعوا على ال page، ومبسوطة كتير بالصور اللي عم بتنزلوها، وإن شاء الله أشوفكم عن قريب. وما تنسوا تحضروا عمر وسلمى جديدة، يمكن يكون بعد كم شهر. عم بحضر لكذا مسلسل هلأ بلبنان، وبحبكن كتير كتير، و sorry إذا أوقات ما برد أو بكون مسافرة بعيدة عن ال FB. Follow me.